منحت منظمة الصحة العالمية موافقتها على لقاح فايزر بيونتك. منحت منظمة الصحة العالمية موافقتها على لقاح فايزر بيونتك. منحت منظمة الصحة العالمية موافقتها على لقاح فايزر بيونتك، وهو أول لقاح تجيزه المنظمة منذ بدء انتشار فيروس كورونا. وهو أول لقاح تجيزه المنظمة منذ بدء انتشار فيروس كورونا. وهو أول لقاح تجيزه المنظمة منذ بدء انتشار فيروس كورونا. وأفادت المنظمة أنها اتخذت هذه الخطوة الطارئة لتسهيل الطريق. وأفادت المنظمة أنها اتخذت هذه الخطوة الطارئة لتسهيل الطريق. وأفادت المنظمة أنها اتخذت هذه الخطوة الطارئة لتسهيل الطريق أمام الدول الراغبة في استخدام اللقاح بسرعة. أمام الدول الراغبة في استخدام اللقاح بسرعة. أمام الدول الراغبة في استخدام اللقاح بسرعة، والسماح بتسريع عمليات الموافقة التنظيمية الخاصة بها لاستيراد اللقاح وتوزيعه. والسماح بتسريع عمليات الموافقة التنظيمية الخاصة بها لاستيراد اللقاح وتوزيعه. والسماح بتسريع عمليات الموافقة التنظيمية الخاصة بها لاستيراد اللقاح وتوزيعه. وقالت المنظمة إن لقاح فايزر بيونتك يلبي المعايير اللازمة للسلامة والفعالية. وقالت المنظمة إن لقاح فايزر بيونتك يلبي المعايير اللازمة للسلامة والفعالية. وقالت المنظمة إن لقاح فايزر بيونتك يلبي المعايير اللازمة للسلامة والفعالية.